كان يا مكان يا سعد يا إكرام ما يحلى الكلام إلا بذكر النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. جايبه لكم النهارده الجزء التاني من حكاية رين، أجمد وأفظع وأحلى مليون مرة من الجزء الأول. من الآخر كله إثارة، يعني مش هتمل ولا ثانية انت بتتفرج على الملخص. ولو ما شفتش الجزء الأول هتلاقيه عندك في صندوق الوصف. بس اوعى جمدان الملخص ينسيك تصلي على النبي وتحط لايك واشتراك للقناة، ويلا بينا نقول الحدوتة. وبعد ما فريق البطل اتريق على رين ورفض الركوع والاعتذار ليه، واريس قال على تانيا وكانزي ان هم حيوانات وده عصب جدا رين منه، قرر اريس انهم يتحداهم. فريق البطل الاقوى في البلد ضد فريق رين. هيكون التحدي كالتالي: كاندي ضد الراجل الاقرع ابو سيف، وتانيا ضد البنتين، ورين ضد اريوس. يا ترى مين فيهم اللي هيكسب؟ نروح لاول معركه، والراجل الاقرع بيقول لكاندي كان نفسي استخدم السيف بتاعي على حد اقوى المره دي، بس يلا لازم نعرف الفاشل ده مقامه. كاندي بتقول له انا هوريك مقامك وهخليك كمان تعتزل من رين وتبوس ايده كمان، وبتهجم عليه وعماله شلاليت في بوكسات ما رحمتهوش. الواد بيصدم من قوتها وبيقول دي قويه جدا حتى من غير سلاح. بيقول لها انا هوريكي، وبيجمع طاقته في السيف ولسه هيضربها. كاندي بتسد الضربه بتاعته برجليها بكل سهوله. بتقوله ده اخرك؟ ده انا خفت يا عم الحاج من شكل السيف، طلع فيستك على الفاضي. الواد بيتعصب اكتر، بيفعل كامل قوته وبيقول لها انا هوريكي قوتي اللي بجد. بتقول له كاندي شكلك جامد بقى، ده انا هفعل نص قوتي وهقتلك بجد، بس ما تبقاش تزعل، برغم اني خايفه ان احسن رين هو اللي يزعل. وهو بيتعصب وبيقول لها ليه حد قوي زيك يبقى مع حد تافه زي رين؟ بتتعصب جامد وبتديله واحده الطياره فيها وبتكسر الشجره اللي وراه. وبكده نكون خلصنا اول معركه وكاندي هي اللي كسبت. بنخش على تاني معركة ونروح لتانية وهي بتقول لهم كان نفسي احارب البطل ده واعرفه مقامه، بس يلا خلي رين يعرفوا مقامه، وانا امر الله هحاربكوا، اهجموا عليا بقى بكل قوتكم. بيتعصبوا جدا من كلامها وبيبداوا يهجموا عليها بكل التعويذ، بس كل اللي هي اللي بتعمله بتحرك صباعها بس وبتلغي كل التعويذ. وهنا البنات بتصدم من اللي هي بتعمله وبتضحك جدا وبتقول نفسي تشوفوا تعبير وشكم دلوقتي عامله ازاي. اتعصبوا البنات اكتر وعملوا تعويذ اكبر، بس ولا اي اندهاش، مجرد ما تطرقع صوابعها بتلغي كل شيء. تقول لهم انا هحن عليكم واقول لكم وافهمكم، ده جزء بسيط من قوتي تقدر تلغي اي تعويذ ضدي في لمح البصر مهما كانت قوتها. بتقول لهم ده اخركم ولا في تاني؟ اتعصبوا وعملوا تعويذ اكبر، بس برضو ولا اي اندهاش، في لمح البصر بتختفي وبتتدمر خالص. بتقول لهم خلصتوا؟ انا بقى هوريكم السحر اللي بجد عشان تغلطوا في رين تاني كويس قوي. وبتعمل تعويذه قويه جدا وبتحول السما كلها للون الاحمر وبتنزل منها حجاره كبيره. هما بيشوفوا المنظر من هنا بيغمى عليهم، وبتروح عليهم تانية وبتضحك وتقول بوم، ده انا كنت بهزر معاكم، بس خلي عندكم شويه بس الكرامه كده وانشافوا قدامي، انا مش هقدر بس اذيكم عشان خاطر ما يزعلش مني. وبكده المعركه التانية تكون تاني هي اللي كسبت فيها. بنروح بقى لرين واريوس، واريوس بيقول له غباء منك ان انت تقاتل بطل قوي ووسيم زيي. رين مش بيسيبه يكمل كلامه وبوم مره واحده على وشه بيصيده، بيقول له انا لسه بتكلم يا عم الحاج. واريوس بيقول له طب انت عايز تقاتل؟ طب يلا بينا وانا هوريك. وبيمسك السيف بقى يمين في شمال، تعويره هنا وتعويره هنا، ورين عمال ياخد كل التعوير دي وعمال بس كل اللي بيعمله ان هو بيهرب منه. وفي الاخر رين بيديله بوكس في بطنه وبيجيب دم من بقه، ولسه يعني ما فيهاش اخد التانية، بس لحسن حظه انها جت في الصخره كانت فشخته خالص. بيقول له انت بقيت قوي كده امتى؟ قال له دي قوه كنزي اللي انت اتريقت عليها. ورين بيقول له انا حافظ كل تحركاتك، انا براقبك من زمان. بيقول له حافظ تحركاتي؟ يبقى نشتغل سحر بقى. وبيهجم عليه بسحر البرق، ورين على طول بيتصدها بسحر النار بتاع تانية. واريس بيقول له سحرك ده مش هيصد قدام سحري، وبيهجم عليه بتعويذ اكبر. ورين كل اللي بيعمله انه بيهرب منها، لحد ما في مره واحده لسه بيهجم بيلاقي جسمه كله اتشل. وبيجي رين وبيقول له شكلك نسيت ان انا بعرف برضه اروض حشرات، كل الضربات اللي انا خدتها منك كانت عن قصد عشان اعمل اتفاقيه عن بعد مع النحله دي. اريوس بيبقى مرعوب منه بيقول له سامحني ارجوك انا اسف. بيقول انا كنت ممكن اسامحك بس لولا تريقتك على كاندي وتانية وانا ما اسمحش بكده. وبيضربه ضربه قاضيه، بس لحسن حظه ان رين طيب وضرب الارض، وبيقول لو كنت اخدت انت الضربه دي كنت زمانك ميت دلوقتي. وهنا بتيجي بقى كاندي والتانية بينادوا عليه بعد ما هزموا بقى الفريق وبيحضنوا بعض وبيبقوا مبسوطين جدا بالانتصار. وبعد كده تانية بتخلي فريق البطل كلهم يركعوا ويعتذروا من رين وهم مرعبين منهم. وبيبدأ يحكي اريوس عن الترس الحقيقه وانه موجود في غابه المتاهه والوحوش اللي هناك هي اللي بتحرسه. وبيقول له رين انا هروح اجيبه انا والبنات، خليك انت هنا احسن. وبيروحوا فعلا الغابه، وتانية بتقترح على رين انها تحرق الغابه عشان يخلصوا من المتاهه دي خالص. ورين طبعا بيعترض وبيقول لها لا طبعا احنا كده هنبوظ النظام البيئي. وبيقرر يعمل زي ما عمل قبل كده اتفاقيه مع العصفوره وينقل روحه ليها، وبيقول لهم خلي بالكم من جسمي هستكشف الغابه واجي. وبيعرف الطريق وبيرجع ليهم، وبيفضلوا يمشوا كتير جدا وكاندي بتتعب من المشي وبتقول له لسه بدري. بيبص كده بتصدم لما بتشوف الحاجه اللي حطيته علشان خاطر يعرفوا الطريق الرجوع، يعني هم كل ده رجعوا نقطه البدايه. رين بيقول انا متاكد اني مشيت صح،
وتانية بتقوله سيبوا الطلعة دي عليا، وبتستخدم سحرها عشان تعرف ايه اللي بيحصل، والتعويذة بتاعتها بتاخدهم للشجرة دي. تانية بتقولهم المشكلة في الشجرة دي، هي اللي عاملة المتاهة دي، وبتخلينا نلف حوالين نفسنا، لازم ندمر الشجرة دي عشان خاطر نكمل طريقنا. تانية بتقول لكاندي هتقدري تدمريها؟ تقول لها بس كده انت تأمري، ولسه هتدمرها بتسمع صوت بيقول لها امشوا من هنا. بتترعب جدا وبتجري تستخبى ورا رين، بتقول ايه الصوت ده؟ وبتظهر مرة واحدة جنية من جوه الشجرة وبيستغربوا جدا. رين بيقول لها انا عايزة اتكلم معاكي وعايزة اسألك على ترس الحقيقة، وهي كل اللي عليها امشوا من هنا امشوا من هنا. طيب يا ستي يا خالتي يا طنط، وهي ولا هنا، امشوا من هنا امشوا من هنا. اخر ما بتزهق منهم بتقول لهم هتمشوا من هنا ولا هجم عليكم؟ بيترعبوا جدا وبيطلعوا يجروا، بيستغربوا جدا وبيقولوا ايه اللي بتعمله جنية في غابة الشياطين. تانية بتقول له احنا نهجم عليها انا وانت وكانت تدمر الشجرة، بس ريم بيرفض وبيقول لها انا هتكلم معاها تاني. تانية بتقول له انت عايز تموت يا عم الحاج، دي كانت هتفشخنا. بيقول لها هي بتكره البشر وانا هحاول اهديها من ناحيتي الاول. وفعلا بيروح عليها تاني وبيقول لها انا عايز اتكلم معاكي، وهي كل اللي عليها امشوا من هنا امشوا من هنا. واخر ما بتزهق بتقول هتمشي من هنا ولا موتك؟ بيقول لها مش همشي غير ما تسمعيني. وفعلا بيفضل واقف قدامه وهي بتهجم عليه وبتعوره في كذا مكان، وبتصدم البت وبتقول له انت ما جريتش ليه؟ بيقول لها مش همشي من هنا غير لما اتكلم معاكي. ولسه هتضعف بس بتقرر تهجم عليه تاني، بس المره دي تانية وكنزي بيقفوا قدامه عشان ينقذوه. البت اول ما بتشوف تضحيتهم بتصدم وبتقول ازاي يضحوا بنفسهم عشان خاطر بشري. كنزي بتقول لها صدقيني انا عارفه ان انت بتكرهي البشر بس ده غيرهم، ده طيب جدا. وتانية بتاكد على كلامها. بتروح الجنيه تسلم عليه وبتقول له انا اسمي سولا. بيقول لها وانا اسمي رين. واخيرا رين بيقدر يقعد معاها وبيحكي ليها على كل حاجه وعن الترس الحقيقه وعن البطل وعن الشياطين. بتقول له الترس ده في قريتنا، قريه الجنيات، احنا اللي بنحمي الترس من زمان، وانا مش هقدر اخليكم تدخلوا من الحاجز اللي انا عاملاه، انا اللي اروح اجيبه واجي. وفعلا بتختفي ثواني وبتظهر في ايديها الترس. كلهم بيفرحوا وبيقولوا بسهوله كده ده احنا هنزل للبطل ده زل. سولا بتقول لهم انتوا اخدتوا اللي انتوا عايزينه، يلا امشوا من هنا. رين بيقول لها شكرا جدا ليكي وبيسيبها وبيمشي. بيفرحوا جدا وبيقولوا رين عايزه تقول له حاجه بس بتسكت على طول. ورين بيحس بيها وبيرجع ليها تاني وبيسالها لو في حاجه مضايقاكي او محتاجاها مننا قولي لنا واحنا ممكن نساعدك. البت بتبقى عايزه تقول له بس بتبقى خايفه عليهم. رين بيقول لها خلي عندك ثقه فيا، انا اقوى من شكلي وهقدر اساعدك، حتى لو هتأذى لازم ارد ليك الجميل. سولا بتتأثر بكلامه وبتحكي ليها ان عندها اخت توأم اسمها رونا، وهي شخصيتها مختلفة عنها بس هي بتحبها جدا ما تقدرش تستغنى عنها. وبتحكي ليه وبتقول له احنا كنا بنحمي الحاجز انا ورونا، ومرة واحدة بيهجم علينا وحش من جيش ملك الشياطين وهجمنا عليه بكل قوتنا بس ولا حاجة أثرت فيه، فرونا ضحت بنفسها وأنقذتني من الوحش وهو أخدها عنده أسيرة، وأنا هربت للملك الجنيات عشان خاطر يساعدني ونرجعها. فاتصدمت لما لقيته بيقول لي دي غلطتكم انتم من الأول، وكويس ان القرية والحاجز ما تأذوش، نضحي بفرض عشان خاطر بقية القرية تعيش. هو عنده حق بس انا ما اقدرش اعيش من غير اختي واسيبها محبوسه. رين بيتأثر وبيمسح دموعها وبيقول لها ما تقلقيش انا وعدك اني هرجع لك اختك. بتفرح جدا وبتفضل تعيط. وبعد كده بتحكي ليه سولا عن الوحش وبتقول له انه مديها مهله لحد المغرب، لو ما شالتش الحاجز هيقتل اختها. رين بيقول لها خليكي انت هنا احمي الحاجز واحنا هنروح نحرر اختك ونيجي وثقي فينا. وفعلا بيروحوا على الوحش وبيبان عليه انه قوي جدا، ورونا بتكون متعلقه جنبه بسلاسل. بيستغلوا ان الوحش مش واخد باله وبيضربوه بسحر تانية بس مش بيتأثر بأي سحر. وبتروح كاندي بعدها تضربه هي ورين بس الوحش قوي جدا مش بيتأثر فيه حاجة. وبيسألهم انتوا جايين تعملوا ايه هنا؟ فكاندي بتبص على رونا فبيعرف ان هم جايين عشان خاطرها وبيهجم عليها عشان يموتها، بس تانية بتلحقها على اخر لحظة وبتطير بعيد عنه. وبتكون دي خطتهم اصلا من الاول ان هم يشتتوه لحد ما تانية تاخدها. والوحش بيتعصب جدا وبيبدأ يطيرهم بعيد عنه. وهنا رين بيستغل الفرصة وبيروض النحلات عشان خاطر يشتت انتباهه لحد ما يعمل تعويذة جديدة على كاندي، وهي اطلاق عنان القوة، بمعنى هيخلي كاندي تستخدم ضعف قوتها مرة واحدة. وبيقول لها انا عايزك تضربيه ضربة واحدة بس، وفعلا بتضربه الضربة القاضية وبتخلص عليه خالص. بعدها بتيجي تانية وهي معاها رونا وبتطمنهم انها مغمى عليها بس. وبتسأل رين على التقنية الجديدة، بيقول لها كالعادة تعويذة اتعلمتها في القرية بتاعتي. كاندي بتفرح جدا انهم هزموا الوحش وبتفضل ترقص رقصة النصر، فرفوشة قوي كاندي دي. ورونا بتفوق وبتسألهم انتوا مين، بيحكوا ليها على اختها وبياخدوها عندها. وسولا ورونا بيحضنوا بعض وبيفضلوا يعيطوا. وبتروح سولا تشكر رين وبتقول له مش عارفة ارد جميلك ده ازاي. وبتيجي رونا تهزر وبتقول اكيد ساعدتها عشان معجب بيها، صح صح صح. بتتكسف جدا سولا وبتطلع تجري وراها. وخلاص رين بيودعهم عشان يمشي، بيعرفوا ان هم كمان هيمشوا من هنا لانهم مش قادرين يسامحوا اهل القرية عشان يتخلوا عنهم، بس هم مش عارفين يروحوا فين بسبب انه بقالهم كتير ما خرجوش من هنا. فكانتي بتقول لهم خلاص انضموا لفريقنا بقيادة رين. بيوافق رين بس بيبقى مش عارف ازاي يعمل عقد مع الجنيات، عمره ما شاف حد عمل كده قبل كده.
تانية بتقول له يا عم انت جامد بس حاول كده في الذاكره ممكن تلاقي تعويذه كده ولا كده. وفعلا رين بيجرب تعويذه، نجح كان بها، ما نجحش يبقى ملهمش نصيب، بس حظهم ان العقد بينجح وبيقدر يضمهم لفريقه. يا ابن المحظوظه يا رين، كوش انت بس على كل المزز والاقوياء. وبيبقوا مبسوطين جدا. بيروح رين يدي الترس للبطل، وطبعا كالعاده بيبقوا شاكين فيه ان الترس مش حقيقي، وبيخلي واحده من فريقه تتاكد، وفعلا بتتاكد ان هو حقيقي وبيصدموا اكتر، وبيبقوا مصدومين ازاي قدر بالسرعه دي، ده ما خدش غير يومين بس. وهنا رين بيقول لهم اتاكدتوا، انا عايز المكافاه بتاعتي. فبيحدف له اريوس المكافاه وبيبقى مغلول منه جدا. وهو ماشي بيوقفوا الواد اللي قرع وبيعرض عليه انه يتضم ليهم تاني ويحاربوا ملك الشياطين سوا. وهنا رين بيصدم واريوس بيتخانق معاه ازاي يقرر حاجه زي كده من غير ما يرجع ليه. بيقول له انت شايف انه بقى قوي ازاي واحنا محتاجينه؟ يا عم ده قدر يجيب التست في يومين واحنا الاربعه ما قدرناش نجيبه في اسبوع. وباقي الفريق بياكدوا على كلامه. وبيسال رين عن رايه، ورين بيكلم نفسه بيقول انتوا زي ما انتوا ما اتغيرتوش، حقيرين من جوه. وبيبص على البنات وبيقول هي دي عيلتي واصدقائي. فالبنات بتمد ايديهم ليه وبيقرر يمشي معاهم ويرفض. الواد بيقول له انت بترفض المجد والشهره؟ انت عارف يعني ايه تبقى في فريق البطل وتحارب ملك الشياطين؟ ورين بيقول له مش بقى انتوا بالشهره والمجد، انا مش عايز منكم حاجه، انا مش عايز غير دول. وبيروح على البنات على طول. طبعا يا عم الحاج لازم تروح على البنات. وباقي الفريق بيبقى هيتجننوا منه ازاي بقى كده وبيرفضنا كمان. وعمنا اريوس بقى الغل والحقد واكله عشان كف اللي اخده منه وعايز ينتقم منه ويقتله. وبيرجع بعد كده رين وبنات على المدينة بعد ما خلصوا المهمة وبيروحوا ياكلوا. وسولا ورونا بيعجبهم الأكل جدا. ورين بيقول لهم أنا خدت مكافأة كبيرة من أريوس، عايزين تصرفوها ازاي بقى؟ تقترح عليه تاني إنه يجيب سلاح لنفسه عشان خاطر يقدر يحميهم، وبتعجبه الفكرة جدا. وبيروحوا على الحداد وبتبقى سولا ورونا خايفين جدا من البشر لأنهم بقالهم فترة ما شافوهمش وفي بينهم عداوة قديمة. وبيوصلوا للحداد وبيبقى كاره نفسه وبتخاف منه البنات جدا. وبيفضل يدور رين على سيف كويس بس مش بيلاقي حاجة عاجباه. وبيدخل عليهم واحد عايز سيف قوي بفلوس كتير جدا وبيديله الحداد سيف وبيمشي. بس رين بيتضايق جدا وبيروح يسأل الحداد هو ليه اداله سيف ضعيف جدا. الحداد بيفرح جدا اول ما بيسمع كده لانه يقابل اخيرا حد بيفهم في السيوف. وبيبدأ يحكي ليه ان السيوف دول زي عيالي، بعملهم بكل حب، بس الناس مش بتفهم في السلاح، هم عايزين الشكل وبس. اول ما بيزهقوا من الشكل بيرموه وبيدوروا على غيره، وده بيضايقني جدا. رين بيقوله طب انا عايز سيف قوي جدا، وبيوافق الحداد ان هو يعمل له السيف. وبعدين بيقول له بس انا الماده اللي بعمل منها السلاح مش معايا دلوقتي. بيساله رين طب اجيبها لك ازاي؟ بيقول له انا عندي منجم وارثه عن عيلتي، بس كل ما اروح ادور مش بلاقي فيه الماده دي، وشاكك ان في حرامي بيسرق الماده دي. وهنا رين بيعرض عليه انه يتولى المهمه ديت بنفسه، والراجل بيفرح جدا. بيروحوا على النقابه عشان ياخدوا الاذن بمهمه الحداد، والبت بتديله الاذن. بيروحوا على المنجم ورين بيلاحظ نسر حركاته غريبه، بيعرف ان في مروض وحوش جوه. وهم لسه بيتكلموا بيلاقي 2 خارجين يدوروا عليهم، وكاندي وتانية بيقوموا بالمهمه. وسولا ورونا بيدخلوا عقلهم وبيشوفوا ايه اللي بيحصل جوه. وبيقولوا رين ان في 5 اشخاص جوه وهم اللي بيسرقوا المنجم. وبيدخلوا المنجم والحراميه بيبقوا عارفين ان هم جايين وبيهجموا عليهم. وسولا ورونا بيصدوا الهجوم وكاندي وتاني بيساعدوهم، وبيقدروا يقضوا عليهم كلهم ما عدا زعيمهم مروض الوحوش. ورين بيقول له خلصت خلاص سلم نفسك بقى. الواد بيرفض وبيهجم على رين، ورين بيضربه. الواد اتعصب جدا وبيقول انا عمري ما هسامح العجوز ده على استغلاله ليا. وبيفعل تعويذه وبيجيب بيها وحش قوي جدا. كلهم بيصدموا. ورين بيساله ازاي قدرت تروض الوحش ده؟ بيقول له يا عم انا لا جامد ولا حاجه، انا كل الفكره ان لقيته وهو صغير وربيته وروضته عشان ينفعني لما يكبر. وبيأمر الوحش بقتلهم كلهم. وبيهجم على رين والمنجم بيتهز جامد جدا وشكله هينهار عليهم. بيبص رين للبنات عشان خاطر يطلعوا الناس بره ويطلعوا معاهم، وهما بيفهموا فعلا بيطلعوا. بس كاندي بتقول لهم انا هدخل لرين تاني وانتوا راقبوا الناس. وفعلا بتدخل كاندي وبتلحق رين على اخر لحظه، وبيطلب منها رين تقبض على مروض الوحوش وهو هيشغل الوحش عشان خاطر هو ده الحل الوحيد عشان يلغي السيطره اللي على الوحش. وفعلا بتقدر كاندي وتثبت الواد. ورين بيتفادى الوحش وبيقول له استسلم بقى، والواد بيقول له على جثتي، وبيأمر الوحش ان هو يقتله اكتر. ورين بيحاول يهرب من الوحش والمنجم عمال يتدمر اكتر. ورين بيقول لنفسه هو انا اقدر اروض الوحش ده واخده منه؟ وفعلا بيرن على اخر كارت معاه وبيعمل كده، ومره واحده بيلاقي نفسه بيقدر يتحكم في الوحش وبيلغي كمان السيطره بتاعه المروض عليه. بس المروض بيتعصب جدا، بيفضل يأمر الوحش كتير جدا لحد ما بيفقد السيطره وبيهجم على المروض وكان هيقتله. بس رين بيديه ضربه قويه جدا تقدر تخلص عليه خالص، وبيقول للمروض انا اسف هو ده كان الحل الوحيد. وبيقبض عليه ويطلعه بره وبيقول له بقى احكي لي بقى انت بتعمل كده ليه؟ اتضح ان السيف كان بيبيع ليه اسلحه مغشوشه وضعيفه وكانت مش بتساعده في مهامه، فقرر ينتقم منه ويسرق الحجاره من المنجم بتاعه.
وبيروح رين للسياف وبيحكي ليه على اللي حصل. وهنا السياف بيعتذر جدا وبيقرر ان هو مش هيغش في صنع السيوف تاني. وبيسأل رين على مكافئته اللي هو عايزها. بيقول له مكافئتي انا عايز منك سيف قوي جدا من صنعك. بيفرح جدا السياف وبيقرر ان هو يعمله السيف. وبنروح لأريس وهو عامل مسابقة مروضين الوحوش للانضمام لفريقه، بس ولا واحد بيعجبه لانه كان بيدور فيهم على حد قوي زي رين. وبعد ما بيرفض كل الناس بتروح ليه واحدة من فريقه وبتقوله ان في كذا حد كويس مش شرط يبقى زي رين. بيتعصب عليها جدا وبتخاف منه وبتسيبه وتمشي. وبيفتح الدرج وبيطلع خاتم ملعون وبيقول انا لازم اخلص منك يا رين. ونرجع لرين وهو في النقابة بيسأل على الناس اللي قبض عليهم في المنجم. بتعرفوا البت انهم اتحبسوا. بيزعل عليهم جدا وبيخرج يشوف سولا ورونا. اول ما بيشوفوه زعلان بيحاولوا يهونوا عليه ويقولوا ده جزائهم وبيخففوا عنه شويه. بياخدهم رين وبيمشي وبيجيب ليهم اكل وبيكونوا مبسوطين جدا بالاكل. وبيسالوا رين عن قوته اللي اكتسبها بالتعاقد معاهم. بيقول لهم انه مش اكتسب حاجه لسه. بيزعلوا جدا بس رين بيهون عليهم ويطبطب على دماغهم. بيفرحوا جدا وبيمشوا مبسوطين. بس للاسف السعاده دي مش بتدوم للابد. فجاه بينده عليهم ابن الحاكم وبتعجبه سولا ورونا جدا وبيسالهم عن اسمهم. فبيقولوا له اسمهم ايه وبيقول لهم انتوا من النهارده بتوعي انا. بيصدموا جدا وبيقولوا ده ازاي يعني. وهنا رين بيتدخل بيقول له انت مين وعايز منهم ايه. بيقول له انا ابن الحاكم الامير وسولا ورونا عاجبني جدا وانا اللي يعجبني باخده بالعافيه. سلمهم بقى ليا واتقي شري. وهنا رين بيتعصب جدا وبيزعق عليه وبيقول له ولا هتعرف تلمس حتى شعره منهم. وابن الحاكم بيتعصب جدا من رد فعله وبيقول للحراس خلصوا عليه وهاتوا البنات. ورين طبعا بينفعل جدا وبيبدا يضرب فيهم كلهم. والامير الحقير لما بيشوف قوه رين بيخلي الحراس يثبتوا كل السكان وبيقول لرين هتسلمهم ولا اقتل كل دول. وهنا رين بيصدم جدا وبيبقى مش عارف يعمل ايه. لو انت مكان رين كنت هتعمل ايه؟ تسلم البنتين عشان ما تاذيش اهل القريه ولا كنت هتاخد البنتين وتطلع تجري؟ واكتبوا لي في التعليقات رد فعلكم ايه. ويا ترى ايه اللي هيحصل في الجزء التاني؟ وهل رين هيسلم سولا ورونا للامير ولا هيسيب اهل القريه يموتوا؟ استنوا الجزء التاني من حكايه رين مروض الوحوش. بس اوعى جمدان الملخص ينسيك تصلي على النبي وتحط لايك واشتراك للقناه. والى اللقاء في الملخص الجاي.